السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع مزيانين وتكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة. لعشاق كيكة نتاع الطبقات، جبت لكم كيكة لذيذة بزاف بالتشين اللي هذه هي الوقيته نتاعو. كنتمنى انها تعجبكم، والصراحة كتجي لذيذة بزاف ومذاقها كيجي رائع. تابعوا معايا مقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير عندنا زوج نتاع البيضات، كاس زيت، كاس عصير تاع التشين، كاس مع مرش سكر، خمارة حمراء، وحده سكر فاني، والدقيق حسب الخليط. اول حاجة كنديرو جوج نتاع البيضات قبيصه نتاع الملح، كنضيفو السكر وحنا نخلطو مزيان، كنديرو واحد سكر فاني، كاس زيت، كاس عصير التشين، نديرو الدقيق، وحده خميره الحلوى، وحنا نخلطو ونضيفو في الدقيق. وكنخويوها في مول دهناه بالزيت ورشيناه بالدقيق وندخلوها الفران. من بعد ما طابت وتحمر لينا الوجه نتاع الكيكه، كنفوتو ان شاء الله للطبقة الثانية. درنا فيها جوج كيسان تاع الحليب اولا نص لتر تاع الحليب، فلون كراميل والسكر حسب الذوق. نديرو الحليب جوج الكيسان اولا نص لتر الحليب، سكر حسب الذوق، فلون كراميل. نخلطو كلشي على بارد ونديروه على البوطه. من بعد ما حيدناه من البوطه نخويوه على الكيكه وندخلوها الثلاجة تبرد. بالنسبة للطبقة الثالثة، عندي عصير نتاع التشين وجوج معالق كبار نشا وجوج معالق سكر. نديرو عصير التشين، جوج معالق كبار سكر، جوج معالق كبار مايزينا. نخلطو كلشي على بارد ونديروها على البوطه. من بعد ما تشد روحها بحال هكا نخويوها على الطبقة الثانية وندخلوها الثلاجة تبرد مزيان. وتابعوا معايا ان شاء الله الشكل النهائي كيفاش كتجي. كتجي صراحة رائعة. التزيين كيبقى اختياري. نتمنى تشجعونا ب les likes، partage، abonner، وشكرا لكم.